أنا بشوف إنه الأساتذة بما إنه هن عم بيشتغلوا مع أطفال وبعد فترة حرب، هن أكيد تراكم عندهم خبرات نفسية قوية وأبداً ما قليلة. هن الأشخاص معرضين لشغلة بنسميها الاحتراق الوظيفي. هذا الاحتراق اللي هو عبارة عن شعور بيتسلل لجواتنا بخلينا عم نحس إنه نحن ما عدنا مستعدين لنقدم خدمة أو لنقدم مساعدة. فأنا بحس إنه هن بيحتاجوا ليكونوا عكس الستريس اللي هن عليه، ينعمل لهم كير، ينعمل لهم ورشات كيف بيعملوا هن سيلف كير لحالهم. هن مدركين لأهمية الصحة النفسية ومدركين إنه الدعم النفسي بعد أي أزمة ما له رفاهية، مدركين لهذا الشيء كثير منيح، فهذا الشيء اللي خلاني موفق بهذا التدريب. تعلمنا بالدورة إنه مو بس الطالب اللي بياخد تامة هو الذكي، بلشنا نشجع الطلاب بشكل غير مباشر. مثلا أنا عندي كلياتكم نفس المستوى، كلياتكم تقدروا تاخدوا تامة، ونبلش نشجعهم أكثر، بلشوا ياخدوا حافز منا. هذا الشيء كتير فاتني. بتمنى منهم يستمروا بهذا الدعم، لأنه نحن بالأخص نحن الشرق الأوسط بلدنا كتير متعطش لهيك خبرات. هلا أنا صار لي بهالمجال بشتغل مع الأولاد 23 سنة، وبالرغم من هيك وقت قالوا لي على الدورة أول شيء ترددت إنه أنا عاملة كتير دورات وهيك، بس بعدين ما بعرف حسيت في كتير سمعت عنها إنه بدها تكون حلوة، وبالفعل وقت جيت وحضرتها كانت دورة كتير منظمة، والأساتذة المحاضرين متمكنين من الشيء اللي عم بيقدموه، والوسائل اللي عم بيستعملوها كوسائل إيضاح والتقنيات الموجودة كتير حلوة. شكر كبير، يعني شكر من القلب لهالمشروع اللي عملوه، مشروع كتير حلو، وبتمنى يعني من كل قلبي إنه كل أستاذ أو معلمة يصير له هيك دورة، يعني ما بالسهل القيام بهيك دورة من كافة النواحي مثل ما قلنا هالظروف اللي عم نعيش فيها. كتير حلو إنه نهتم بالأساتذة والمعلمات، لأنه نحن إذا هدول يعني بنيناهم منيح بنقدر نبني جيل ممتاز، يعني إن شاء الله دايماً للأفضل، لأنه الشيء اللي عم بيمرقوا فيه أولادنا بالفعل ما إنه سهل، من التحديات عم تكون كبيرة أكبر من عمرهم، عم بيتحملوا شغلات. يعني فكرة حلوة وبنتمنى تتكرر، يعني هالدورة يعني يكون في استمرارية لهالشيء.